صاحبي، ناري على حسن. شحال قيدتي تما؟ المرأة، اجي نعبر لك. المكي. صبحنا على الله. شحال قلتي كاين تما؟ 6000 ريال يحسب. ها هي. المكي. شوف هذاك شنو ولا بكل تواضع، انا راه ما يفرق راسي، هذيك الجاره ديالك راه معدة في التعليقه. انت مالك مرمضن ولا مالك؟ مرمدن مرمدن، يلاه. سبحان الله، شحال نيتك ناقصه. اللهم قدرت يا ربي، اللهم اني صائم، اللهم اني صائم، اللهم اني صائم. ايوا سيدي، ماما عارضه عليكم في العشية باش تفطروا عندها. باش ايه كيف؟ بكل تواضع ايش قلتي؟ قلت لك إيه. ماما العزيزة عارضه عليكم في العشية باش تجيو تفطروا عندها. الناقة. ايوا انا عارض عليك. انا جيت. ايه؟ ياسمينة. نعم. حتى انا نجي مع المعلم. انت والمكي وعروب وقاسم وكل شي غيجيو عندنا. يا حبيبي المعلم راه ما صيناش. ايه والمعلم، ودابا شحال الساعة؟ ولاش كتهبل؟ ايه؟ مالك خدام معايا بالساعة؟ انا وليدي ابا عروب، ها الحرفة تبدلات عاوتاني. ها وراه كل وقت ووقته. ياه. وكل موسم والحرفه ديالو، فهمتي؟ وإيه. هي انت دابا في موسم الصيف غدير ليا قربه فيها الشاربه باردة وقربه اخرى فيها الدوش، هنا تخلص وهنا تخلص. اي اي. هذا السي فؤاد معلم وجا مع رمضان. ها؟ زم درقومك انت يا تربح عمرك ما قابلك. تبع جماعة رمضانو عاجي ودير حناك ديال الغياط. وتا هو بقى قلت النعاس هذا النهار كامل وخابطه. تا هو اش من صيام بعدا دايز ليا، اش من صيام؟ الناقة شاد بنادم اللي قدامك. اي. هذا راه صايم من البارح والله السحور ما ذاقو. قنوس. السلام عليكم. وعليكم السلام. مسؤول عليه حد الموتشو؟ لا سي قاسم، غير العزيزة قالت لك راك تنعرض اليوم العدة للفطور. اش كتقول؟ عارضه عليك. شاد البساله، زعما انا متطفل، ما عندي لا حباب لا صحاب عندهم نفطر، ما عندي فلوس باش نفطر، وزايدون الا بغاتني نشرفها بالحضور ديالي كي خصها تقولها بفمها. اييه. او على الاقل تصيفط لي فؤاد راجل يقولها ليا، ولا الناس المكي. اييه كلامك على صواب السي محمد. هاد المقامة هاد الشخصية امشي طرد على اللذيذة. لا. مالك اخويا تشيط، مالك تطيح من شجرة. قولها ليه. شوف اخويا، هذا راه شهر رمضان، شهر الصقام، شهر الكرم. معلوم. الا ما هو انا عارض عليك السيد. وسيدي بارك الله فيك. ايوا نخلي هاد المقامات شخصية تضيع طلع هاد اللذيذة. حرام ودي حرام. إيه. انما هو انا وسي الموتى وتا احنا اللي لا مبرعين. إيه. لا قول لي فين ال rendez-vous؟ نتلاقاو مع المغرب، عيود المغرب نتلاقاو في الصالون عند العزيزة. اسمع، الا باقي تفلع اليوم لا، ما الخصوص. حكومة ما دام. وبالخصوص نعم. بالنهار في رمضان ما عمرك لا باقي تتكلم، ما عمرك ما باقي تصر عليا كتسامح. تسامح أخويا. ها؟ دابا غتندمني علاش انا تواضعت معاكم يا وجه النحس. شوف يا وجه اللويل. بكل تواضع يدي الحسنة ما يطلع باس. يلا. زعما داك البغرير غادي يقندني. صافي الله يجعل البركة. انا كنت عيني ديما كبيرة. صافي. البيض البيض بلاتي البيض حشومه يتحط ناقص. عندك الكبور، موتشو، عروب، عبدو، بوغابه، هذاك، ياسمينه، ياقوته ديالي انا بلا جليسه ما فيها. يلا شوف الحريره. انا طابت ليا غير الحريره راه مزيان. باقي القهوة والحليب، باقي ليا كلشي. ويلي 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 ويلي، انا ما جاني نصيفط ياقوتة اليوم. حريرتي راه بنينه كتعجب الناس. ندوقها بعدا. طلعت واعرة واعرة. ويلي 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 ولا مشت الرشيد. ديما كطراني هادي، ديما كطراني. ويلي ويلي، دابا شنو هذا النهار ردو؟ يا ربي تسمح لي يا ربي. كان بزاف ديال الامورات هادشي هذا. النهار الله يرزق السلامة مجبد. ما عرفت مناش النهار الاول كيكون قاصح ودير كبوت. اسي بوهم راه قاصح على الجيب، رمضان راه كيبغي يصير. سويه الصبر، سويه الصبر، كلشي دايس. شوف انا اليوم شحال كتبت من الشكاية، سي مخاصم مع راسو، سي مخاصم مع الزيران، سي مخاصم مع مرتو، لا حول ولا قوة الا بالله. وعيب الله تهقوا رمضان اش دار ليهم، والله يبقبق ستر وصافي. وقالت العقل اخويا المكي الله يهدي ما خلق وصافي. عطا الله يهديك فؤاد، قال لك قلت العقل ترى قلت البيقه، وبنادم اعطيه شوية ديال الفلوس وتشوف واش غادي باقي يدير الصداع ولا يتضارب. اخوان الله يخليكم فهموني، رمضان ديال الرحمة، كيبغي الانسان يكون في قلبه الرحمة، لا ويكون سخي ويخلص دينه باش الله سبحانه وتعالى يثبت ليه الاجر ديالو. اييه. حتى شحال كيقواو الاولياء في هذا رمضان. اييه المعلم، الانسان هو اللي يخلص دينه. تماما. ايوا شوف شحال كيتسالك المعلم ديالي تاع الفلوس، شحال كتسالو المعلم؟ شاد بساله، شاد بساله، لكل مقام مقال. واش حنا دابا بلاصة الحسابيه وجه النحس؟ يلا سيدي يلا بسم الله، يلا تدخل، يلا يا سيدي يلا بسم الله يلا. فين؟ سمعوا سمعوا، اليوم غادي نكون صعلوك. يلا سيادنا يا كنت تيوريهم لينا فين هما طريقهم. اييه المعلم انا نعاك انايا. فطور زين هذا معكم يا وجوه النحس. واش هذا عباد الله الزهر؟ واش الفطور نزيدوه على السحور؟